Je suis malheureux. Ça ne fait rien. Ça ne fait rien, chérie. Merci. Ah oui, تفضل. كل يوم يعدي علي أصعب من اللي قبل. من يوم ما دفنته حسيت إن أنا دفنت معاه. بعد الشر عليك يا موجة. مش معقولة تفضلي تعيطي عليه بقيت عمرك. أنت في حس شبابك. وألف راجل بقى يتمنوكي. بس تعرفي عدي الله يرحمه كان واطي. واطي قوي. ما سابش واحدة من أصحابي دول ما حاولش معاها. كتيرة قوي كنت أقفشه بيلعب في مناخيره. أقول له بتعمل إيه يا عدي؟ يقول لي بتسلم. وكتير قوي قوي كان بيطلع له دمامل. يقعد يفعص فيهم يفعص فيهم لما تتفعص يحط إصبعه في بقه. يعمل صوت بشع وهو بياكل كنت برجع. لكن أنا بصراحة غفرت له كل حاجة بعد لما مات. هفضل مخلصة له بقيت عمري كله. بس تعرفي بقى اللي فريمون جونتي طلع ذوق مات بدري. الحمد لله. راجع هاني تشري؟ سيل فو بلي رأفت كابوتشينو سان سكر. مهجة هاني؟ فرابتشينو بس من فضلك في المج الاسود بتاعي عشان انا حزينة. ربنا يجعلها اخر الاحزان. اوكي؟ ماشي. على فكرة لطفي الماس بقى هلكني هيموت عليكي كل يوم موجة موجة موجة. بليز بقى حني عليه شوية. ما يصحش ده كان صاحب جوزي. الله وده يمنع. وما تنسيش كمان ان المرحوم ميت وهو مديون له 100 مليون جنيه والراجل من جونتياس بتاعته ما فتحش بقه لغاية دلوقتي. وعلى فكرة جايب لك كلية ديامون يجنن يجنن سينيب الجاغي. تعرفي انا ظلمت لطفي معايا. يا ريت تبلغيني. انا بكن له كل احترام. يا دكتور ودلع يا يقول لنا تغير. ايه اللي انت بتعمله ده يا حيوان؟ دي نانسي عجرم حضرتك. في العزا؟ لا في الكاسيت. شيل ده بسرعه بسرعه. حاضر. راح فين يا راجل؟ خلاص بقى ماشي. بقولك ايه؟ على بال ما اتطرق الستات دول انا حوصل لغايه لطفي. وعلى بال ما اجيبه بقى تقلع الفستان الاسود ده. فاهمه ولا لا؟ اربار يا جماعه فرصه سعيده اني شفتكم. باي يا روحي.